السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بدراري تتفرجوا معنا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله يكون فيديو تمهيدي للدورة اللي من شحال هادي حنا تنوجدوا ليها، اللي من خلالها غادي نديفلوبيو ابليكاسيون دو ا زد من الباك اند ديالها، من الفرونت اند ديالها، نبنيو لابي اللي بيناتهم، نصاوبوا اليو اي في الفرونت، غنتبازاو على الفريم ورك فلاتر ديال جوجل اللي مبني على الدارت، وفي الباك اند غادي نخدموا بلا رافيل فريم ورك اللي مبني على البي اش بي. وان شاء الله غادي نحاولوا البرنامج ديال الدوره نقسموه كالتالي: نديروا الكونسيبسيون ديال لا باز دوني، نخدموا بالدراو ايو. الدراري اللي عارفينو راه تيعاون بزاف، تقدر دير فيه لي شيما، تقدر دير فيه دي بريزونطاسيون، تقدر دير فيه دي دياغرام دي كلاس بحال هكا في الديفلوبمون. ان شاء الله انا تنخدم به الدياغرام ديال لي كلاس. من موراها ان شاء الله غادي ندخلوا نانستاليو لونفيرونمون ديالنا، نانستاليو البي اش بي، نانستاليو الاكزامبل اللي باقي ما عندوش الوامب ولا الاكزامبل، نانستاليو بوستمان. بوستمان واحد التول زوينه تتلعب لنا الدور ديال الفرونت اند ولا ديال الفرونت اند بصفه عامه. تنصاوبوا الباك اند ديالنا، نقادو لابي، وهذا البوستمان يقدر يبقى يتيستي لنا لي روت ديال لابي، تيستي داكشي واش خدام، تشوف الروتور كي داير صحيح، كي داير صحيحه واش هي هذيك. المهم تيعاون بزاف. ابخي ان شاء الله نانستاليو لونفيرونمون ديالنا، نانستاليو لارافيل، نحطو نبداو نكودي ونقادو لابي ديالنا. ابخي ان شاء الله غادي ندوزو للفرونت. كما قلت لكم نخدمو بفلاتر، غنحاولوا نصاوبوا يو اي زوين، ومن تما غادي نبداو في البيزنس لوجيك باش اللي لابليكاسيون مع الباك اند بلابي. غير هو الدراري انا دابا تنقترح تنبروبوزي انا نخدمو، تنبروبوزي ابليكاسيون دشاطه ديال اللي دابا فكرت فيها. بالنسبه لليو اي واش نخدمو على اليو اي واتساب اللي ديجا خدمناه في التوتوريال، ولا نحاولوا نديرو شي حاجه جديده. المهم نتسنى الاقتراحات ديالكم، كومونطيو هنا في الفيديو لتحت وعطيونا اقتراحات جداد. الا كانت شي حاجه نديروها احسن علاش لا، ونناقشوا. سينو ادخلوا للجروب فيسبوك، راه اللي عنده شي مشكل، اللي بغى يبارطاجي معنا شي ديرها مرحبا. تنحطوا داكشي زوين، تناقشوا، تكونوا حوايج جداد. كاين الكونت انستغرام تندير فيه ستوريات مره تنبارطاجي فيه شي حوايج زوينين، شي حوايج زوين في الديفلوبمون اللي تقدر تعاونكم بزاف، بحال مثلا الفاليداسيون ديال لي فورم فلاتر، مثلا دي باكي زوينين اللي يعاونوك في الخدمه، يسهلوا لك الخدمه. كاين شي حوايج زوينين تنبارطاجيهم، مرحبا بكم في الانستغرام. وكاين الكونت ديالي جيت هاب اللي كاع داكشي اللي خدمت في اليوتيوب، كاع دوك لي توتوريال اللي خدمتهم راه كاين الكورسات ديالهم هنا. اللي بغى يشوف الكورسات كيفاش مخدوم، اللي وحل في شي حاجه يجي يطل، مرحبا، كلشي اوبن سورس. هادشي اللي كاين الدراري ان شاء الله. نتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف ما طولش، واش نتسنى الاقتراحات ديالكم في لي كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.